سولتكم واش بغيتوا المزيد من هاد الوصفات اللي كيكونوا ساهلين وسراعين وغادي تحتاجوهم في رمضان، والاغلبيه جاوبوني بانكم بغيتوا المزيد. داكشي علاش جبت لكم هاد الوصفة اللي كتجي رائعة بزاف وكتحضر في رمشه عين بدون مجهود نهائيا. خديت الخبز ديال الطاكوس قطعته على شكل دوائر صغيره، من بعد كنديرو في هاد ال moule هذا ديال les cupcakes اللي مدهون بالزبده. من بعد كندوز كنحضر الحشوه. احتاجيت الزيت، شوية ديال الفلفله، البصله اللي شلطتهم رقاقين، خليتهم حتى تقلاو وتحمروا. جميع المكونات بالتفاصيل غادي نخليهم لكم مكتوبين اسفل الفيديو. كنضيف 200 غرام ديال الكفتة، شوية ديال الثومه poudre، الملحة والبزار والتوابل ديال الشاورما، وكنخلي الحشوه ديالي كتقلى مزيان مزيان. من بعد كنعمرها في هذاك الخبز ديال الطاكوس، كنضيف شوية ديال الجبن مبشور وكندخلهم للفران على 180 درجه، النار من الاعلى ومن الاسفل، حتى كيتحمروا، كيذوب الجبن وكيتقرمشوا، وكنقدمهم بالصحة والراحه. كيجيو لذاذين بزاف، والاهم انهم كيتحضروا بسرعه. جربوهم بالصحة والراحة والى اللقاء.